بابا شو بتشرب، خرنوب ولا كولا؟ آخ عجيل الطيبين. هلأ حفرجيكم شو الفرق بين رمضان ببلادنا العربية ورمضان بأوروبا، بين رمضان اللي نحن ربينا عليه ورمضان اللي ولادنا عم يربونا عليه. رمضان كريم. نرجع لحديثنا. بتعرف شو يعني تكون عم تحاول تعمل أجواء رمضانية ببيت نص سكانه عرب، نص سكانه ألمان أو سويديين أو بلجيكيين؟ أنا حقول لك شو يعني. يعني تخيل حالك يا صديقي فايت على غرفة ابنك عم تقول له بابا قوم تسحر، لك في بركة بالسحور. أو اللي في ابنك يطلع فيك هيك ويقول لك Nee Papa, ich mach Intervallfasten. لك يا ابني هيدا الصيام منه diet، لك هيدا رمضان منو course gym.